السلام عليكم، كراكم غاية؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وهانيين. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم ملابس العيد 2026 للاولاد. شوفوا راه كاين تراجع كبير في الاسعار، ولكن كاين بزاف تاع les modèles اللي ما فيهمش les tailles، يعني les tailles تاعهم كملوا. ça dépend تلقاي la taille صغيرة، ça dépend ما تلقايش la taille الكبيرة، ça dépend تلقاي يكون فيه la taille الكبيرة بصح ما تكونش فيه la taille صغيرة. المهم غادي هنا نوريكم les modèles اللي راهم كاينين وانتم شوفوا وديو فكرة، وما تنساوش ديروا لي j'aime وتبارطاجيو لي هذا الفيديو مع كامل حبابكم. كما راكم تشوفوا هذا الموديل يلبس من عامين حتى ل6 سنين، 3 pièces. شفتوا البنات ال prix تاعه؟ هذا السروال تاعه. غادي نبدي لكم البنات بالصغار ومن بعد نوريكم les modèles الكبار. كيما هذاك كان 880,000، راه 780,000، حتى هو 3 pièces. هذا البنات 5 pièces، فيه ال chemise وال body والجليه والسروال. كاين كذلك هذا الموديل، هذا تاني كان يدير 580,000، راه 480,000. كاين هذا كان 860,000. هذا البنات راه باقي فيه les tailles، فيه في ال bleu وال crème، والسروال تاعه جاي في الجين، في اللون الكريم فيه السروال في ال noir. كاين كذلك هذا الموديل، هذا كان 780,000، راه 690,000. هادو هما الحبات اللي راهم باقيين فيه. كاين كذلك هذا الموديل، هذا البنات فيه في الصغار وفيه في الكبار، دوك نوريهم لكم. هذا كان 640,000، راه 520,000. هذا هو السروال تاعه، فيه كذلك في هذا اللون وفيه في ال bleu، يعني فيه في ال vert وال crème وال bleu. وين هذا في الكبار. هذا البنات كان 780,000، راه 680,000، فيه ال body والجلية والسروال. هذا même هذا كيفه. هادو هما الحبات اللي راهم باقيين فيه. وكذلك هذا الموديل، هذا بنات فيه الكارديكو، فيه ال body وال cardigan والجلية والسروال. كاين كذلك هذا الموديل، هذا كان 870,000، راه 740,000. هذا كذلك كان 780,000، راه 700. كاين كذلك هذا الموديل، شوفوا في المايكا كيفاش يجي شباب بزاف. وكاين كذلك هذا الموديل، هذا كان 980,000، راه 780,000، فيه في ال noir وفي الكريم. وهذا الموديل البنات، هذا كان لقى اقبال كبير ومن بعدها كمل عاود وفروا فيه. هذا كان 980,000، راه 780,000. هذا فيه ال body تاع الصيف وفيه الشميز وفيه الكارديغو وفيه الجيلية وفيه السروال. وكاين كذلك هاد les survêts، هاد les survêts البنات باقي منهم زوج حبات. وكاين كذلك هادو تاع لاكوس، كانوا 580,000، راهم 430,000. وكذلك هادو الفيستات كاين في الكريم وباقي في ال noir في la taille الصغيرة. كذلك هاد ال ensemble كان 490,000، راه 380,000. هذا يعني جيليه وتريكو. وهادو البنات les survêts كانوا 800 وشي حاجة، ولاو 600. هادو كذلك. يعني كامل les modèles راهم نقصوا في ال prix، لكن كاين اللي ما فيهمش les tailles. هاد survêt تاني كانت 780,000، راها 650,000. هاد الموديل تاني راه ال solde 400,000. هادو تاني كانوا 380، راهم 250. هادو يعني ال qualité الشابة تاع العيد. هادو تاني les bodies بالنسبة لي بغيو يلبسو كلاسيك في العيد، حتى هادو راهم نقصوا في ال prix. هذا sweat تاني نقص، هذا تاع الالفي. هذا تاني كان 320، راه 250. هذاك الكارديغو كان 450، راه 350. يعني les prix راهم باينين. هذا كان 860، راه 720. ensemble شباب بزاف، هذا بيه بالسروال تاعه والفيستا، يعني الفيستا تاعه جاية خفيفة. هذا تاع لوي فيتون راه solde 400,000. اما الجليات كامل راهم solde، راهم 380,000، وكاين تاع 250. اللي كانوا يديروا 380 راهم 250، واللي كانوا يديروا 400 راهم 300. كيما هذه كدير 450 راه 300، كدير 480 راه 380. اما هادو سبردينات ثاني راهم solde، هادي 180. يعني كل وحده وال prix تاعها، وكل شيء كل شيء نقص ال prix تاعهم. ولكن كما قلت لكم كاين اللي يعني كاين les tailles ناقصين بزاف. هذه تاني شابه. المهم هذا هو الفيديو تاعنا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime وتبارطاجيو لي هذا الفيديو مع كامل احبابكم. الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.